النصيحة للأولياء فهي تيسير أمر النكاح، فإن أمر النكاح فيه حفظ للأعراض، وليس من كرامة المرأة أن يغلى مهرها، فإن النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يغلي في مهر نسائه ولا بناته. وأعظم النساء بركة أيسرهن مؤونة، فمن بركة الزواج أن يكون المهر ميسرا. كيف ونحن اليوم نرى أن النساء يكثرن، وأن كثيرا من البنات يقبعن في بيوت آبائهن لم يتزوجن، وإن من الظلم البين والمعصية أن يعضل الولي المرأة الضعيفة من أجل مصلحته، كأن يريد أن يأخذ مرتبها لعدد من السنين، أو ينتظر أن يكبر ابن أخيه الصغير ليزوجه بها، فهذا لا يجوز. والولاية ولاية رعاية وليست ولاية تسلط، والله سيسأل كل من استرعاه رعية عن رعيته، فليعد لنفسه الجواب.